مقدمة. في هذا اليوم وهذا العصر يكافح العديد من المسلمين للعثور على الدعم العاطفي في حياتهم اليومية. يعلم الإسلام المسلمين الاستعانة بالله تعالى والاستعانة به من خلال طاعته الصادقة. هذه هي الطريقة الوحيدة لتحقيق الشخصية النبيلة والحصول على الدعم الحقيقي والدائم في هذا العالم وفي العالم الآخر. ولذلك فإن هذا الكتاب سوف يناقش هذا المفهوم وغيره من المفاهيم المرتبطة به. وجاء في الحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 2003 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوصى بأن أثقل شيء في الميزان يوم القيامة حسن الخلق، وهي من صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من سورة القلم: وإنك لعلى خلق عظيم. ولذلك فمن واجب جميع المسلمين أن يكتسبوا تعاليم القرآن الكريم وسنة النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يعملوا بها من أجل تحقيق الأخلاق الحميدة. الدعم الإلهي. وقد نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 2516 أن المسلم إذا حرس الله تعالى فقد حفظه، وهذا يعني أنه من حفظ حدود الله تعالى وأوامره حفظها منه. ويمكن تحقيق ذلك ببساطة من خلال تنفيذ أوامر الله تعالى والامتناع عن نواهيه ومواجهة القدر بالصبر. سورة التوبة الآية 112: والذين يحفظون حدود الله وبشر المؤمنين. هناك جوانب كثيرة لحفظ واجب الله تعالى، ومن أعظم واجبات الصيانة العهود والعهود مع الله تعالى والناس. إن أعظم عهد عقده الناس مع الله تعالى هو قبوله ربا لهم. سورة الأعراف الآية 172: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ست بربكم قالوا نعم شهدنا. وهذا يعني أنه يجب على المرء أن يطيع الله تعالى ومن يؤدي إلى طاعته، ولكن من أطاع أحدا في معصية الله تعالى فقد نكث عهده واتخذ ربا آخر. سورة الجاثية الآية 23: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. ومثال آخر هو المحافظة على الصلاة المفروضة، وقد ورد ذلك مرارا وتكرارا في القرآن الكريم وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. ولهذا الواجب أهمية كبيرة لدرجة أن الحديث الموجود في سنن أبي داود برقم 425 ينصح بأن من قام بهذا الواجب بشكل صحيح فقد وعد بالمغفرة، ولكن من لم يحافظ على صلواته المفروضة فليس له ضمان المغفرة. وقد تمت الإشارة إلى المحافظة على الصلاة المفروضة في حديث آخر موجود في سنن ابن ماجه برقم 277. وقد أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أنه لا يحافظ على الوضوء إلا المؤمن الحقيقي، وهو مفتاح الصلاة. وقد تمت مناقشة جانب من حماية حدود الله تعالى في حديث آخر موجود في جامع الترمذي برقم 2458. وقد أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم المسلمين بحفظ رؤوسهم وبطنهم، ومن ذلك استعمال العين والأذن واللسان والفكر في طاعة الله تعالى. وحفظ المعدة هو الامتناع عن تناول المال والطعام الحرام والانتفاع به. وقد أمر بحفظ اللسان والشهوة في مواضع كثيرة. على سبيل المثال هناك حديث موجود في صحيح البخاري برقم 6474 ينصح بأن من حافظ على هذين الأمرين وجبت الجنة. إن أحد المبادئ الإسلامية الأساسية يعلم المسلمين أن سلوكهم هو كيف يعاملهم الله تعالى. على سبيل المثال ينصح القرآن الكريم المسلمين بأن من ينصر الإسلام ينصره الله تعالى. سورة 47 محمد الآية 7: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. ويوجد مثال آخر في سورة البقرة الآية 152: وقد أعلن القرآن الكريم أن من ذكر الله تعالى ذكره. فاذكروني سأتذكركم. وإن الله تعالى يحفظ أهل بيت من حفظ حدوده.
ويبين القرآن الكريم كيف حفظ الله تعالى كنز يتيمين كما كان والدهما صالحا، وكما حفظ والدهم حدود الله تعالى فقد حمى أولاده الأيتام. سورة 18 سورة الكهف الآية 82. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. بل من حفظ حدود الله تعالى وجد أن الله تعالى يجعل لهم مخرجا من كل ضيق في الدنيا والآخرة. سورة 65 سورة الطلاق الآية 2. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وفي بعض الأحيان يدفع الله تعالى عن عبده الصالح ما يبدو في الظاهر أنه خير كحصوله على وظيفة جديدة، ولكن هناك شر خفي أو صعوبة يريد الله تعالى أن يدفع عبده عنها. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أعظم ما يحفظه الله تعالى هو إيمان المسلم. إن الله تعالى ينجي عبده من الشبهات والبدع السيئة والمعاصي وكل ما يمكن أن يفسد إيمانه، وهذا يضمن أنهم يغادرون العالم بإيمانهم سليما. إن التعليم الشامل للنصيحة الأولى الواردة في الحديث الرئيسي المقتبس في البداية هو الحفاظ على جميع حدود الإسلام من خلال استغلال النعم التي يمتلكها المرء فيما يرضي الله تعالى. ومن حفظ حدود الله تعالى حفظه الله تعالى. وسيجدون أن كل الصعوبات والاختبارات أصبحت محتملة، وسيتم توجيههم للسفر عبرها بأمان مع الحصول على البركات في العالمين. الأمر التالي الذي ينصح به الحديث الرئيسي قيد البحث هو أن من راعي الله تعالى بمراعاة حدوده رزق بقربه. سورة النحل الآية 128. إن الله مع الذين آتقوا والذين هم محسنون. ومن المهم أن نلاحظ أن هذا القرب ليس من النوع المذكور في سورة 50 الآية 16. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. وهذا قرب عام يشترك فيه الخلق جميعا، فالحافظون لحدود الله تعالى ينعمون بنوع خاص من القرب يتضمن معونته الخاصة ورحمته الخاصة. فعلى سبيل المثال أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث إلهي موجود في صحيح مسلم برقم 6805 أن الله تعالى يتقرب إلى العبد الذي يزداد طاعة له، وهذا يدل على المعونة الخاصة من الله تعالى ورحمته. عندما يستمر المسلم في طاعة الله تعالى بإخلاص من خلال تنفيذ أوامره والامتناع عن نواهيه ومواجهة القدر بالصبر، فإنه يصل في النهاية إلى مستوى يمكن الله تعالى فيه جسده من العمل فقط في المزيد من طاعته. نادرا ما يرتكب هذا المسلم الذنوب، وقد جاء ذلك في حديث موجود في صحيح البخاري برقم 6502. ومن يتق الله تعالى بالطاعة الصادقة سوف يكون محميا من الأمراض العقلية مثل الاكتئاب. فكيف يمكن لمن يشعر بقرب رب العالمين أن يشعر بالحزن أو الاكتئاب؟ وهذا وجه آخر من حفظ الله تعالى لمن حفظ حدوده وأوامره. وفي حديث مماثل للحديث الرئيسي الذي تمت مناقشته حتى الآن في هذا الكتاب وهو في مسند أحمد برقم 2803، ينصح بأن من ذكر الله تعالى بالطاعة الصادقة في الرخاء ينال تأييده ونصره، المساعدة في أوقات الصعوبة. ويدل على هذا الرد الحديث الإلهي الذي سبق ذكره والموجود في صحيح البخاري رقم 6502. وينصح بأنه إذا استمر العبد في طاعة الله تعالى فإنه يمكن جسده من طاعته فقط. يتم توفير جزء من هذا التمكين بالصبر والدعم عندما يواجه المرء الصعوبات. والعمل بهذه النصيحة يشجع المسلم على التوكل على الله تعالى، وسوف يثقون في أن الله تعالى سوف يعينهم ويخفف عنهم كل الصعوبات، بل ويستجيب لدعائهم. وهذه الثقة تساعد الإنسان على الاعتماد على قضاء الله تعالى بدلاً من الاعتماد على الجهد والتخطيط. سيؤمنون حقاً أن الله تعالى لا يكتب لهم إلا الخير وسيمنحهم مخرجاً من كل الصعوبات. سورة 65 سورة الطلاق الآية 2.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ولا بد للحصول على هذه الاستجابة من الله تعالى من ذكره بالطاعة الصادقة في الرخاء بتنفيذ أوامره واجتناب نواهيه. بل وقد أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 3382 أنه من أراد عون الله تعالى في وقت الشدة والحزن فليفعل الدعاء الدائم لله تعالى في الرخاء. وقد أشار القرآن الكريم إلى هذه الحقيقة في سورة الصفات الآيتين 143 و 144. ولولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. وذلك عندما أنقذ الله تعالى النبي الكريم يونس عليه السلام بعد أن ابتلعه الحوت، وكانت طاعته السابقة سببا في أن يمنحه الله السلامة والمخرج من ضيقه. وعلى العكس من ذلك، فإن الغفلة عن ذكر الله تعالى وطاعته في أوقات الرخاء وعدم ذكره إلا في أوقات الشدة ليس له أثر إيجابي يذكر. فمثلا لم ينفعه استسلام فرعون لله تعالى وهو في سكرات الموت بعد أن عاش حياة متمردة. سورة 10 يونس الآية 91. الآن ولقد عصيت من قبل وكانت من المفسدين. إن أكبر صعوبة سيواجهها الإنسان في هذا العالم هي الموت، فيرجى من ذكر الله تعالى وأخلص طاعته في الرخاء أن ينجيه عند موته حتى يخرج من الدنيا بإيمانه. سورة 14 إبراهيم الآية 27. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فينبغي للمسلم أن يقتدي بالأنبياء عليهم السلام بذكر الله تعالى وإخلاص طاعته في الرخاء حتى ينجيهم في الشدة. الأمر التالي المذكور في الحديث الرئيسي قيد البحث هو السؤال من الله تعالى. ومن المهم أن يدعو الله تعالى فإنه يحب أن يسأل. وقد جاء ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 3571. وللأسف اعتاد معظم الناس على سؤال الآخرين عن أشياء غير ضرورية على الرغم من أن الناس بشكل عام يكرهون أن يسألوا. ليس بين العبد وبين الله حائل فيمكنه بل وينبغي له أن يسأله، حيث يمكن للمرء أن يلاحظ بسهولة مدى سرعة قيام الأشخاص بإقامة الحواجز وتقديم الأعذار عندما يطلب منهم شيئا ما. ومن المهم أن نسأل الله تعالى، فالسماوات والأرض تحت سيطرته وحده، وكل نعمة موجودة في الكون خلقها ولم يهبها أحد غيره. في الواقع كل ما يناله الإنسان من خلال الآخرين هو في الواقع منه، وخزائنه ممتلئة لا ينقص منها مثقال ذرة، وهو يحفظ السماوات والأرض وما بينهما قرونا لا تحصى. وقد دل على ذلك حديث موجود في صحيح مسلم برقم 6572. والحقيقة أن الإنسان لا يستطيع أن ينفع نفسه، لأنه لا يستطيع دفع أي ضرر أو الحصول على أي نفع إلا بإذن الله تعالى. فإذا كان الإنسان لا يستطيع أن يفعل ذلك لنفسه إلا بعون الله تعالى، فكيف يستطيع أن يفعله لغيره؟ ومن العجيب كيف يمكن للإنسان أن يبتعد عن الذي له القدرة على كل شيء ويطلب بدلا من ذلك ويعتمد على من ليس له قوة مستقلة. فالطلب من الآخرين يؤدي إلى التضحية بالعرض الذي لا ينبغي إلا أن يكون في وجه الله تعالى. ولهذا جاء التحذير في حديث موجود في صحيح البخاري برقم 1474 أن من سأل الناس بلا حاجة يأتي يوم القيامة وليس في وجهه لحم. إن الله تعالى رحيم لدرجة أنه لا يحب أن يسأل فحسب، بل ينادي كل ليلة على أهل الأرض يدعوهم إلى عرض حوائجهم عليه حتى يتمكن من قضائها. ويؤكد ذلك حديث موجود في صحيح البخاري برقم 1145. بل قد بين الله تعالى في القرآن الكريم أنه يجيب من دعاه. سورة البقرة الآية 186. أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. ومن المهم أن تعلم أن كل الدعاء الصالح مستجاب ب3 طرق حسب الحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 3604. فإما أن يتحقق الطلب في الدنيا، أو يدخر للداعي أجرا في الآخرة وهو خير من ذلك.
ما اشتهى أو مثله يغفر له من الخطايا. والأمر التالي المذكور في الحديث الرئيسي قيد البحث يدل على قدرة الله تعالى وسلطانه المطلق. وقد دل الحديث على أن الخلق جميعهم لا ينفعون عبدا إذا لم يرد الله تعالى أن يفعلوا ذلك، وكذلك الخلق جميعا لا يمكن أن يضروا أحدا إذا لم يرد الله تعالى ذلك. وهذا يعني أن ما يقرره الله تعالى فقط يحدث داخل الكون. ومن المهم أن ننبه إلى أن هذه النصيحة لا تعني ترك استخدام الوسائل كالدواء، ولكنها تعني أنه يمكن استخدام الوسائل كما لم يخلقها إلا الله تعالى، ولكن يجب أن يفهموا ذلك. فالله تعالى هو وحده الذي يقرر نتائج كل شيء. على سبيل المثال، هم كثير من المرضى الذين يتناولون الدواء ويتعافون من مرضهم، ولكنهم آخرون يتناولون الدواء ولا يتعافون. وهذا يدل على أن هناك عاملاً آخر يقرر النتيجة النهائية، وهو إرادة الله تعالى. سورة التوبة الآية 51. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. ومن يفهم ذلك يعلم أن أي شيء أصابهم لم يكن من الممكن تجنبه، وتلك الأشياء التي فاتتهم لم يكن من الممكن الحصول عليها أبداً. ومن المهم أن نلاحظ أنه مهما كانت النتيجة النهائية حتى لو كانت ضد رغبة الشخص، فيجب عليه أن يظل صبوراً ويؤمن حقاً أن الله تعالى اختار له الأفضل حتى لو لم يلاحظ الحكمة من وراء النتيجة. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. عندما يفهم المرء هذه الحقيقة حقاً، يتوقف عن الاعتماد على الخليقة، مدركاً أنه لا يستطيع أن يضرهم أو ينفعهم بالفطرة، بل يلجؤون إلى الله تعالى طالبين معونته وحمايته بالطاعة الصادقة بتنفيذ أوامره والاجتناب عن نواهيه ومواجهة القدر بالصبر. وهذا يقود المسلم إلى التوكل على الله تعالى، كما يحث على عدم الخوف إلا من الله تعالى، لعلمه أن الخلق لا يضرهم إلا بإذن الله تعالى. إن إدراك أن كل ما يحدث في حياة الإنسان والكون مصدره الله تعالى هو جزء من فهم وحدانية الله تعالى، وهذا موضوع ليس له نهاية، ويتجاوز مجرد الإيمان السطحي بأنه لا إله إلا الله تعالى. فإذا ثبت ذلك في قلوبهم فلا يرجون إلا الله تعالى، وهم يعلمون أنه وحده القادر على نصرتهم، ولن يفعلوا إلا الاستسلام والطاعة لله تعالى في جميع جوانب حياتهم. في الواقع لا يطيع الإنسان غيره إلا من أجل الحصول على الحماية من الضرر أو الحصول على بعض المنفعة، ولا يقدر على ذلك إلا الله تعالى، ولذلك فهو وحده المستحق للطاعة والعبادة. ومن اختار طاعة غيره على طاعة الله تعالى، فهذا يدل على اعتقاده أن هذا الآخر يمكن أن يعود عليه بنوع من النفع أو يدفع عنه ضرراً، وهذا دليل على ضعف إيمانهم. ومصدر كل ما يحدث هو الله تعالى، فلا ينبغي للمسلمين إلا طاعته. سورة فاطر الآية 2. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده. ومن المهم أن نعلم أن طاعة الإنسان التي تحث على طاعة الله تعالى هي في الحقيقة طاعة الله تعالى. مثلا طاعة الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. سورة النساء الآية 80. من يطع رسول فقد أطاع الله. وهناك حديث مماثل للحديث الرئيسي محل البحث، وهو في مسند أحمد برقم 2803، يفيد أن الصبر على المكروه له أجر عظيم. سورة الزمر الآية 10. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. فالصبر ركن أساسي من أركان الإيمان لتحقيق أركان الإيمان الثلاثة: تنفيذ أوامر الله تعالى، واجتناب نواهيه، واستقبال القدر. ولكن أعلى وأنفع من الصبر هو الرضا، وذلك عندما يعتقد المسلم اعتقاداً عميقاً أن الله تعالى لا يختار إلا الأفضل لعباده، ولذلك يفضلون اختياره على اختيارهم. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئاً وهو خير لكم،
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ويدرك المسلم الصابر أن أي شيء أصابه كالصعوبة لم يكن من الممكن تجنبه حتى لو أعانه الخليقة كلها، وكذلك ما أخطأهم لا يمكن أن يؤثر عليهم. ومن يسلم بهذه الحقيقة حقا فلن يفرح ولا يفتخر بشيء يناله وهو يعلم أن الله تعالى خصصه لهم، ولا يحزنون على شيء لم يحصلوا عليه، مع العلم أن الله تعالى لم يخصص لهم ذلك الشيء، ولا شيء في الوجود يمكن أن يغير هذه الحقيقة. سورة 57 الحديد، الآيات 22 إلى 23. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. وبالإضافة إلى ذلك فقد أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن ابن ماجه برقم 79 أنه إذا حدث شيء ينبغي للمسلم أن يعتقد اعتقادا راسخا أنه قد قضى ولا شيء يمكن أن يغير النتيجة، ولا ينبغي للمسلم أن يندم على الاعتقاد بأنه كان بإمكانه منع النتيجة إذا تصرف بشكل مختلف بطريقة أو بأخرى، لأن هذا الموقف لا يؤدي إلا إلى تشجيع الشيطان على نفاذ الصبر والشكوى من القدر. إن المسلم الصبور يدرك حقا أن ما اختاره الله تعالى هو الأفضل له حتى لو لم يلاحظ الحكمة من وراء ذلك. إن الصابر يرغب في تغيير حاله بل ويدعو له، لكنه لا يشتكي مما حدث. إن الصبر المستمر يمكن أن يقود المسلم إلى مستوى أعلى وهو الرضا. والراضي لا يرغب في تغيير الأمور لأنه يعلم أن اختيار الله تعالى خير من اختياره. وهذا المسلم يؤمن ويعمل بالحديث الموجود في صحيح مسلم برقم 7500 وينصح بأن كل موقف هو خير للمؤمن. وإذا واجهوا مشكلة عليهم أن يتحلوا بالصبر الذي يؤدي إلى البركات. وإذا مروا بأوقات راحة فعليهم أن يظهروا الشكر الذي يؤدي أيضا إلى النعم. ومن المهم أن تعلم أن الله تعالى يبتلي من يحب، فإن صبروا فلهم أجر، وإن غضبوا فهذا يدل على عدم محبتهم لله تعالى. وثبت ذلك في حديث جامع الترمذي برقم 2396. وينبغي للمسلم أن يصبر أو يرضى بقضاء الله تعالى وقدره في اليسر والعسر، وهذا سوف يخفف من محنتهم ويوفر لهم الكثير من البركات في العالمين، في حين أن نفاذ الصبر لن يؤدي إلا إلى تدمير المكافأة التي كان من الممكن أن يحصلوا عليها. وفي كلتا الحالتين فإن المسلم سوف يمر بالوضع الذي قدره الله تعالى، ولكن الخيار له أن يريد الأجر أم لا. لن يبلغ المسلم الرضا الكامل حتى يتساوى سلوكه في الشدة واليسر. فكيف يمكن للعبد الحقيقي أن يذهب إلى السيد وهو الله تعالى ليحكم ثم يحزن إذا كان الاختيار لا يتوافق مع رغبته؟ هناك احتمال حقيقي أنه إذا حصل الشخص على ما يرغب فيه فسوف يؤدي ذلك إلى تدميره. سورة البقرة، الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولا ينبغي للمسلم أن يعبد الله تعالى على حرف، أي إذا وافق القضاء رغباتهم حمدوا الله تعالى، وإذا لم ينزعجوا كأنهم أعلم من الله تعالى. سورة الحج، الآية 11. ومن الناس من يعبد الله على حرف، وإذا مسى خير اطمأن إليه، ولكن إذا أصابته فتنة انقلب على وجهه، فقد خسر الدنيا والآخرة، وذلك هو الخسران المبين. وينبغي للمسلم أن يتصرف باختيار الله تعالى كما يتصرف مع طبيب ماهر أمين. فكما أن المسلم لا يشتكي من تناول دواء مر يصفه له الطبيب وهو يعلم أنه خير له، عليه أن يقبل الصعوبات التي يواجهها في الدنيا وهو يعلم أنه خير له. بل إن العاقل يشكر الطبيب على مر الدواء، وكذلك المسلم العاقل يشكر الله تعالى على أي موقف يمر به. بالإضافة إلى ذلك ينبغي للمسلم أن يراجع آيات القرآن الكريم الكثيرة وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي تتحدث عن أجر الصابر والمسلم الراضي.
إن التفكير العميق في هذا سوف يلهم المسلم على الثبات عند مواجهة الصعوبات. على سبيل المثال، سورة الزمر الآية 10: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. هناك مثال آخر مذكور في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 2402، وينصح بأنه عندما ينال الذين صبروا على التجارب والمصاعب في الدنيا أجرهم يوم القيامة، فإن أولئك الذين لم يواجهوا مثل هذه التجارب يتمنون لو أنهم صبروا على مثل هذه الصعوبات كما يتم قطع جلدهم بالمقص. من أجل اكتساب الصبر وحتى الرضا بما يختاره الله تعالى للإنسان، عليه أن يطلب العلم الموجود في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويعمل به، حتى فيصلون إلى درجة عالية من التميز الإيماني. وقد سبق بيان ذلك في حديث موجود في صحيح مسلم برقم 99. وحسن الإيمان أن يقوم المسلم بأعمال كالصلاة كأنه يشهد الله تعالى. ومن يصل إلى هذا المستوى لن يشعر بألم الصعوبات والمحن، بل سيكون منغمسا تماما في معرفة الله تعالى ومحبته. وهذا مثل حال النساء اللاتي لم يتألمن عند قطع أيديهن عندما رأين جمال النبي الكريم يوسف عليه السلام. سورة يوسف الآية 31: وأعطى كل واحد منهم سكينة وقال ليوسف اخرجوا قبلهم، فلما رأوه تعجبوا منه وقطعوا أيديهم وقالوا سبحان الله، ما هذا بشرا، ما هذا إلا ملك كريم. إذا لم يتمكن المسلم من الوصول إلى هذا المستوى العالي من الإيمان، فعليه على الأقل أن يحاول الوصول إلى المستوى الأدنى المذكور في الحديث المذكور سابقا. هذا هو المستوى الذي يدرك فيه الإنسان دائما أن الله تعالى يراقبه، بنفس الطريقة التي لا يشتكي بها الشخص أمام شخصية ذات سلطة يخشاها مثل صاحب العمل، فإن المسلم الذي يدرك دائما وجود الله تعالى لن يشتكي من الاختيارات التي يتخذها. يشير الحديث الرئيسي قيد المناقشة إلى أن الرضا فضيلة ممتازة ولكنها ليست واجبة على المسلم، في حين أن الصبر أمر يجب على جميع المسلمين تبنيه. يجب على المسلم أن يتفكر ببساطة أن مواجهة صعوبة بالصبر قد تكون سبب دخوله الجنة. في الواقع، عندما يواجه المسلم صعوبة دنيوية، يجب عليه أن يشعر بالامتنان لأنها لم تكن صعوبة أسوأ. يجب أن يكونوا ممتنين لمنحهم القدرة على إظهار الصبر، والأهم من ذلك أن يكونوا ممتنين لصعوبة عدم ربطهم بإيمانهم، الأمر الذي قد يؤدي إلى الهلاك الأبدي. وفي حديث مماثل للحديث الرئيسي قيد البحث وهو في مسند أحمد برقم 2803، أوصى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأهمية فهم أن كل عسر يواجهه الإنسان سيتبعه يسر. وقد وردت هذه الحقيقة أيضا في القرآن الكريم على سبيل المثال سورة الطلاق الآية 7: سيجعل الله بعد عسر يسرا. ومن المهم أن يفهم المسلمون هذا الواقع لأنه يبعث على الصبر وحتى الرضا. إن عدم اليقين بشأن التغيرات في الظروف يمكن أن يؤدي إلى نفاذ الصبر والجحود وحتى تجاه الأشياء المحظورة مثل التوفير غير القانوني. ولكن من يعتقد اعتقادا راسخا أن كل الصعوبات ستحل في نهاية المطاف بسهولة سينتظر هذا التغيير بصبر واثقا تماما في تعاليم الإسلام. وهذا الصبر محبوب عند الله تعالى وله أجر عظيم. سورة آل عمران الآية 146: والله يحب الصابرين. ولهذا ذكر الله تعالى أمثلة عديدة في القرآن الكريم عندما يعقب الظروف الصعبة يسر وبركات. على سبيل المثال، تشير الآية التالية من القرآن الكريم إلى الصعوبة الكبيرة التي واجهها النبي الكريم نوح عليه السلام من قومه وكيف أنقذه الله تعالى من الطوفان العظيم. سورة الأنبياء الآية 76: أذكر نوحا إذ نادى من قبل ذلك الوقت فاستجبنا له ونجيناه وأهله من الغم العظيم، أي الطوفان. ويوجد مثال آخر في سورة الأنبياء الآية 69: قلنا أي الله يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. واجه النبي الكريم إبراهيم عليه السلام صعوبة بالغة في صورة نار عظيمة،
فجعلها الله تعالى عليه بردا وسلاما. هذه الأمثلة وغيرها الكثير قد وردت في القرآن الكريم وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، حتى يفهم المسلمون أن لحظة العسر سيتبعها في النهاية يسر لمن أطاع الله عز وجل تعالى بامتثال أوامره واجتناب نواهيه واحتمال القدر بالصبر. ولذلك فمن المهم للمسلمين أن يدرسوا هذه التعاليم الإسلامية ليلاحظوا الحالات التي لا تعد ولا تحصى التي يسر الله تعالى فيها على عباده المطيعين بعد أن واجهوا الصعوبات. إذا كان الله تعالى قد أنقذ عباده المطيعين من الصعوبات الكبيرة المذكورة في التعاليم الإلهية، فإنه يستطيع وسينقذ المسلمين المطيعين من الصعوبات الأصغر أيضاً. وفي الختام، ينبغي لمن أراد عون الله تعالى أن يتعلم ما ورد في هذا الكتاب ويعمل به. والعمل بهذه التعاليم يشجع الإنسان على التوكل الحقيقي على الله تعالى، فيستخدمون الوسائل التي خلقها الله تعالى كالدواء، ولكنهم يتركون نتيجة الأمر لله تعالى، وهو يعلم أنه لا يختار إلا الأفضل لعباده. سورة 65 سورة الطلاق، الآية 3. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. سورة البقرة، الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وليس واجب المسلم أن يتحكم في القدر ويقرره، فهذا بيد الله تعالى فقط. ويجب على المسلمين أن يهتموا فقط بما في وسعهم، أي سلوكهم وأفعالهم في كل موقف يواجهونه. فإذا أظهروا السلوك الصحيح فسوف يتغلبون بعون الله تعالى ورحمته على كل العقبات، بمعنى أنهم سيحصلون على المزيد من النعم في أوقات الرخاء إذا أظهروا الشكر الحقيقي باستخدام النعم التي يمتلكونها بشكل صحيح، وسوف يمنحون البركات في أوقات الشدة إذا أظهروا الصبر. وهذا ما يؤكده حديث موجود في صحيح مسلم برقم 7500. فكل حال نتيجة عون وبركات وأجر إذا كان سلوكه صحيحاً. وهذا ما يجب على كل مسلم أن يركز عليه بدلاً من التركيز على أشياء ليس له سيطرة عليها أو تأثير عليها. وهذا هو مفتاح الدعم الإلهي والنجاح النهائي في كلا العالمين.